السلام عليكم. اليوم بدنا نبيضها ونعمل أكلة باللبن. رح أعمل باشا وعساكره يلي هي كبة لبنية وششبرك، دمجوهن مع بعض وسموهن هالاسم. مدري ليه سموهن هالاسم، بس بظن لأنه اسم فخم وأكلة فخمة لابقين لبعض. بس بدي منكن قبل ما أبلش الفيديو تدعموني بقناتي وتشتركوا فيها وتعملوا لي like. استخدمت كاستين من البرغل الناعم اللي هو رفيعة، اللي عندي فاتح، فيكن تخلطوا فاتح وغامق. ضفت لهم 3/4 الكاس من المي الدافية، وضفت لهم ملعقة صغيرة من الملح، نص ملعقة من الكمون، نص ملعقة من الفلفل الأسود، و200 غرام من لحمة العجل، لحمة هبرة، 400 غرام من البرغل، إلهم 200 غرام من اللحمة الهبرة، وبصلة صغيرة. فيكن تحطوا بطاطا مسلوقة بدل اللحمة. وفرمتن على الماكينة دورين على الوش الناعم، بعدين دعكتن كتير منيح بشوية مي. هون استخدمت بصلتين كبار، فرمتن فرم ناعم، وضفت لهم ملعقة كبيرة من السمنة ورشة ملح وشوية فلفل أسود، تركتن ليتدبلوا. بعدين ضفت لهم اللحمة. اللحمة لاحظوا إنها مدهنة ومفرومة على الخشنة، لحمة خروف. ما رح كتر بهارات، عنا اللحام بيقول إذا اللحمة ظريفة ما في داعي تكتروا بهارات. تركتن ليستووا. بعدين ضفت لهم شوي من الجوز المفروم، فيكن تضيفوا صنوبر إذا توفر أو ما تضيفوا شي. بتاخدوا قرص صغير من الكبة وبتغطوا البقايا مشان ما ينشفوا، وبتدوبوا شوية نشا مع مي بتنعموا فيها الكبة. والسماكة رح تكون متوسطة، مو مثل الكبة المقلية، الكبة المقلية لازم تكون أرق. وهيك بتحشوها وبتسكروها، وبتقيموا من الراس الزوائد لأنه بتكون سميكة شوي. وهون رح أطبخ اللبن. استخدمت كيليان ونص من اللبن، ضفت لهم 4 ملاعق كبار من النشا وملح، وقلبتهم على البارد كتير منيح، وحطيتهم على النار وضليت قلب فيهم لحتى غلي معي اللبن. بهالطريقة ما بيفرط معكم. شوفوا قوام اللبن ممتاز. زاد معي شوي من الحشوة، دغري عجنت عجنة صغيرة لأعملها ششبرك، وهيك تحولت الأكلة من كبة لبنية للباشا وعساكره. حطيت الكبة باللبن، تركتهم يغلوا شغلة 5 دقايق، بعدين ضفت لهم الششبرك. الكبة بتاخد وقت أطول بالاستواء، وبتضلوا تقلبوا فيهم مشان ما يلزق معكم شي بسفل الطنجرة. بملعقة ما تكون معدنية مشان ما تفتح معكم الكبة، ورح ياخدوا وقت تقريبا 10 دقايق. فيكن تقلوا الكبة قبل ما تحطوها نص قلية. إذا حسيتوا اللبن سميك زيدوا شوي من المي السخنة. شوفوا لي على هالمنظر، بتصفوهم هيك بانضباط وبترشوا لهم رشة من الطرخوم. الطرخوم بيجيب طعمتها. فتلنا السوق للقينا جرزة طرخوم. شوفوا لي قوام اللبن كأنه كريمة. فتحت لكم وحدة لتشوفوها من جوا. ما تدوقت الششبرك، كان عم بيأذن المغرب وحطينا السفرة. أكلة بتشهي. أكلات اللبن طيبة بالصيف وبالشتاء.